السلام عليكم الاخوان والاخوات، مرحبا بكم في القناة ديالكم الى اوروبا. اللي كيشاهدني اول مرة ما يبخلش عليا بالضغط على زر الاشتراك، خلي لي تعليق و j'aime الفيديو الى عجبو. عندك سؤال، تعليق، انتقاد، اللي كان مرحبا خليه في تعليق نجاوبك عليه اكيد. الاخوان، تم الاعلان على واحد المعلومة جديدة شفتها غير دابا شوية، المهم شي ساعة تقريبا، انه مواعيد غدا ان شاء الله السبت 28 في شهر 10 مع 4 ديال العشية غادي تفتحوا المواعيد ديال BLS كازا. غادي يعاودوا يفتحوا المواعيد ديال BLS كازا، غيفتحوا غير الفيزا شينغن، يعني غير الناس ديال السياحة اللي غادي يحلوا لهم مواعيد. صراحة انا والله تتفاجأت لانه كانوا حلوا المواعيد في النص ديال الشهر، واقيلا واش 15 ولا 16 شهر 10، والله ما عقلت بالضبط. المهم راه المواعيد ديال كازا كانوا تحلوا ال national وكانوا تحلوا شينغن، ودابا علنوا انهم بيعاودوا يحلوهم. يعني اما الناس داروا des annulations ولا ما فهمتش. المهم هذا هو الاحتمال اللي قلت، ان الناس داروا des annulations، بقاو الايام خاويين والسوايع خاويين، قالوا نعاودوا نحلوا باش الناس ياخذوا. المهم الاخوان، الناس ديال كازا غدا ان شاء الله السبت 28 شهر 10 مع 4 ديال العشية كونوا في المواعيد، مواعيد ديال BLS كازا ديال الناس ديال السياحة غادي تفتحوا. الله يوفقكم الاخوان، انا عارفه كازا صعيبة وصعب منها ما كاين، ولكن الانسان يدير جهدو كامل. تاكد من ان شوف خص ال connexion تكون عندك طيارة من الاخر. اول نقطة ال connexion تكون عندك طيارة مجهده مجهده بزاف. ثانيا تاكد ان الكاميرا autorisée في ال site ديال BLS باش تقدر دير سيلفي. تاكد من ان ال dotation est activée في la carte bancaire ديالك باش تقدر تخلص، وحط حداك ال passeport وطلب زهرك. الله ييسر الامور الاخوان. الناس ديال كازا يكونوا غدا في الموعد ان شاء الله مع 4 ديال العشية. Bon courage.